السلام، كيف حال؟ مية مية كويس؟ ايوه مويه ما في ليش طريقة مويه ليش ما في مويه؟ ما في مويه ما في هذا هنا كله موت معلوم كله موت ما في مويه لازم مويه لازم مويه ما في لاجئ ليش لازم مويه؟ ما في لاجئ انت عارفين 6 ساعات خلاص ليش ما في معلومات ليش ما في معلومات يلا بعد روح لا بعد روح